أنت مزبوط طلبتي من جابر يتجوزك؟ شو موافقة ولا موافقة؟ لا علم لا ثقافة، مش ابن بلدي. الكل ضدهم. لك رغدة كانت مدوقتكم زوم الزيتون، هي شو بدها تعمل فيكم؟ وضد زواجهم. بكره بدي اشوف العالم لما بدها تحكي شو رح تجاوبيهم. هيدي اخر مرة بسمح لك فيها تحكيني بهيدا الاسلوب. والله ما بعرف خالك كيف بده يقلع معها. طريق. بس كون بتعرف حالك شو بدك بالحياة بتلاقي طريقك بسرعة. طيلة شهر رمضان الكريم الساعة 10:30 المساء على ال MTV.